السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال أولمبيات الرياضيات. إذا كان معنا هنا 1/A زائد 1/B زائد 1/C بتساوي 1، المطلوب إيجاد قيمة A زائد B زائد C بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا بننوه أيضا على إن ال A وال B وال C تنتمي ل Z موجب، أي مجموعة الأعداد الصحيحة الموجبة. طيب هنا عندنا إن السي هنا أكبر من البي أكبر من الA، ففي حالة السي هنا موجودة معانا أكبر من البي، هذا بيقودنا إن 1/البي أكبر من 1/السي، وبناء عليه هنا بيكون معانا أيضا هنا 1/A هنا أكبر من 1/B أكبر من 1/C، وبالتالي احنا عندنا ان 1/A زائد 1/B زائد 1/C ده بيساوي ايه؟ 1. فبيكون معانا 1/A أكبر من 1 هنا 3، حيث هنا عندنا هنا هيكون معانا ال A أقل من 3، يعني هنا ال A أكبر من الواحد، ال A هنا بيكون طبعا أكبر من الواحد، فبالتالي هيكون قيمة ال A بتساوي هنا كام؟ 2، لأن ال A أقل من ال3، فبالتالي هنا وأكبر من الواحد، أكبر من الواحد وأقل من ال3، أكبر من الواحد وأقل من ال3، يبقى إذا المفروض يبقى تكون بكام؟ يبقى تكون ال A ب2. تمام، يبقى عندنا هنا ال1/B زائد ال1/C ده بيساوي ايه؟ بيساوي هنا نصف، يعني 1/B بيكون أكبر من هنا ربع، فبالتالي هنا عندك إن البي أقل من 4 والبي طبعا بتكون أكبر من الاتنين، يبقى أفهم من كده إن البي هتساوي لازم تطلع تساوي كام؟ تساوي 3. فبالتالي هنا عندنا 1/2 زائد 1/3 اللي هي قيم ال A وال B زائد 1/C ده بتساوي طبعا الواحد، احنا بنعوض طبعا في المعادلة الأصلية. يبقى عندنا هنا طبعا المقامات هنا 2 في 3 بيكون الناتج 6، يبقى هنا 6 هنا على 2 في 3 في 1 ب3، ويبقى هنا 6/3 فالاتنين، 2 في 1 ب2، 3 زائد 2 يكون الناتج هنا على طول كام؟ 5 زائد 1/C بتساوي هنا الواحد، وبالتالي هنا 1/C بتساوي هنا السدس، لأن ده 1 ناقص 5 أسداس، لما تعدي هناك هتبقى ناقص 5 أسداس، يبقى يطلع الناتج هنا إيه؟ بالسدس. فبالتالي هنا يطلع قيمة السي هتطلع بتساوي ايه؟ السي بتساوي ال6. يبقى معايا كده حصلت على ال A وال B والسي. تعالى ان احنا نجمعهم كده مع بعض، ولو جينا نتأكد هنا ان انت تعوض عن القيم في المعادلة دي هتلاقي ان الناتج هيطلع في الاخر هنا 1 هنا صحيح. يبقى عندنا هنا ال A زائد ال B زائد ال C، ال A عندك هنا ب2 قيمته 2 زائد ال B قيمتها 3 زائد ال C قيمتها 6، يبقى اذا المجموع كله هيساوي كام؟ هيساوي 11. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.